Computer aided design. Computer aided design. السلام عليكم. هاد لا فيديو هادي هي تتمة ديال لا فيديو الاولى ديال لي فونكسيون ديال لاتولي سكتشر اولا اسكيس. غنشوفو فيها لي فونكسيون اللي مازال ما شفناهمش ونديرو واحد بتيت ابليكاسيون. كنا شفنا لي غوليميتاسيون وشفنا الميغوار. باغ كونطخ هنا في غوليميتاسيون كاينين دوطخ فونكسيون هنا، وفي ميغوار اوسي كاينين دوطخ فونكسيون. الوغ بالنسبة للغوليميتاسيون نذكرو بها نيت هي دونك باغ اكزومبل عندنا واحد جوج مستقيمات دو دوات كروازي. الوغ الا بغينا نليميتيو هذا بهذا نخليو غير هاد لابارتي وهاد لابارتي، نقدر نخدمو بهاد غوليميتاسيون. كليكي عليها، كليكي على هاد لا دوات من هنا وكليكي على هادي من هنا، كتبقى ليا غير لابارتي اللي كليكيت عليها. نقدر نديرها بدوط فاصون. يعني بغيت كاين هاد افاسور غادي تمسح، كنقول ليه ندير عليه دوبل كليك، نقول ليه افاسي لي هادي، افاسي لي هاد لابارتي. خاصني نعاود نكليك عليها افاسي ولا مسح ليا هاد لابارتي. دونك في غوليميتاسيون خدمنا بها دقة وحدة. غير لافونتاج ديال غوليميتاسيون هي باغ اكزومبل عندي واحد دوات، وحده جايه من هنا وحده جايه من هنا ملاقينش. كنا بغيت هاد لا دوات تلاقى ليا مع هاد لا دوات في البوان دانترسيكسيون بيناتهم، نكليكي على غوليميتاسيون. باغ كونطخ افاسور معدو ما يدير ليا فهاد لوكا. غوليميتاسيون راح دير ليا هاد لا دوات حتى لعند هاد لا دوات ودير ليا هنايا لا كوانسيدونس بيناتهم. هادي لا ديفرونس ما بين غوليميتاسيون و افاسور غير تيمسح. باغ كونطخ غوليميتاسيون تيليميتيو واحد لا دوات بواحد لا دوات اخرى ولا سيركل بدوات تيديها حتى لعند. الوغ كاينه هاد كوبي اولا كوب. كنا ندير واحد دو دوات، واحد لا دوات باغ اكزومبل هكا، واحد لا دوات بحال هكا. سي جو كليك ايسي تسيليكسيونا ليا كلها لا دوات. لا ميم شوز بالنسبه لهاد لا دوات. باغ كونطخ الا جيت ودرت كوبي ليا هاد ليليمون بهاد ليليمون. الوغ ليليمون اللي درت ليليمون الاول هو اللي تيتكوبا ولاو فيه دو دوات. باغ كونطخ ليليمون الثاني تيبقى كله دوات وحده. دونك هاد ليليمون الاول تكوباو ملي تنسيليكسيوني هنا هاد لابارتي ملي تتسيليكسيونال تتلونش ليا بلورانج. القضيه ديال لي كولور في كاتيا لا فورم اولا لا سيرفاس اولا لا فونكسيون ملي تنسيليكسيونيوها اولا ملي تنأكتيفيوها تتلون لينا بلورانج. باغ اكزومبل هنا هادو دي فونكسيون اكتيف ملونين بلورانج. لي فونكسيون اللي بقاو بالزرق هما ما اكتيفينش. لا ميم شوز بالنسبه لا بويسونس. الا كليكيت هنا على هاد البلون تيتلون ليا بلورانج، دونك هو لو بلون سيليكسيوني. اولا هنايا هاد لا دروات ملي تسيليكسيونيها تتلون ليا بلورانج. هذا بالنسبه غير تذكر بالنسبه لي كولور ملي تنسيليكسيونيو شي حاجه. نرجعو لهنا. دونك بقاو لينا هاد دو فونكسيون، كاينه فيرمي لاك وكاينه كومبليمونتير. هادي العكس ديال هادي. الوغ غنحتاج واحد سيركل اولا واحد لاك. كليكي هنا على دو زارك، ندير واحد لاك هنا وندير واحد لاك هنا. الوغ لا بروميير فونكسيون هي فيرمي لاك. فيرمي لاك عندنا هنا ان ارك، ملي غنكليكي عليه غيولي ليا سيركل. دونك كليكيت اللاك تيكملو ليا داك لاك تيكملو به سيركل. هادي فيرمي لاك. باغ كونطخ هاد كومبليمونتير عندي هاد لاك هذا تيعطيوني لا دوزيام بارتي ديالو اللي كتكمل ليا سيركل. كنكليكي هنا تتمسح لا بارتي اللي كانت
وتتبقى لي لابارتي لا سويت ديالها باش نكملو سيركل. هذا بالنسبة للكومبليمونتير. هذا بالنسبة لي فونكسيون اللي كاينين مع غوليميتاسيون هنا. الوغ بالنسبة لي فونكسيون اللي كاينين مع هاد ميغوار، هنا نذكر بهاد الميغوار ناخد باغ اكزومبل ان بلون سيميتري ولا ان اكس دو سيميتري. هو هذا نرسم واحد لا فورم كيلكونك باغ اكزومبل بحال هكذا. alors ici je sélectionne la forme, on clique là miroir. Après tu demandes de sélectionner l'axe de symétrie, cliquez là l'axe là, donc tu coupes lié la partie. Après le plan ou l'axe تعطيني la forme symétrique ليها par rapport à l'axe. هذا بالنسبة miroir. كاينه une autre fonction، كاينه لا فونكسيون سيميتري. هي لا فونكسيون سيميتري غتهز لينا هاد لا فورم وغتحطها لينا في الجهه الاخرى وتمسح لا فورم انيسيال. دونك نكليكي على سيميتري، نكليكي على لو بلون دو سيميتري ولا لاكس دو سيميتري. دونك لا فورم الاولى تحيدات تحطات لا فورم سيميتريك ليها بارابور لهاد لاكس. هادي لا ديفيرونس في سكيتشر ولا في ليسكيس ما بين ميغوار و سيميتري. ميغوار كيبقى ليليمون اوريجينال و تيكريا ليليمون سيميتريك ليه بارابور لواحد لاكس. باغ كونطخ سيميتري كيتكوبا ولا كيتحيد ليليمون اوريجينال كيتكريا ليليمون سيميتريك ليه. هذا بالنسبة لهذا سيميتري. كاين دوطخ فونكسيون، كاينه باغ اكزومبل هاد ترانسلاسيون. غناخد ان اوبجي نرسم واحد لا فورم كيلكونك ونقول ليه هاد لا فورم عاودها ليا بليزيور فوا سويفون واحد لا ديريكسيون، سويفون واحد لا دروات. نكليكي على هاد ترانسلاسيون، هو ديجا سيليكسيوني. كليكي على هنا سويفون هاد لا ديريكسيون هي، سينو واحد لا ديريكسيون اخرى اللي ما تكونش بريسي. هذا هو مبين لي بروبليم ديال هاد لا فونكسيون. هنا تيقول لك شحال بغيتي تعاود لك من مره هاد لا فونكسيون. نختار باغ اكزومبل 10، بغيت تعاود لي 10 المرات. لا ديستونس ما بين وحده وحده هي 20. غندير لي اوكي. هنا خصني نختار بعدا لا ديريكسيون هي. هنا تكرياو ليا 10 من هاد لا فورم هادي. لا ديستونس بيناتهم هي 20. هذه بالنسبة للترانسلاسيون. كاينه ولا كاين دوطخ فونكسيون. هنا كاينه روتاسيون. لا ديفيرونس ما بين ترانسلاسيون و روتاسيون، ترانسلاسيون ريبيتيسيون سويفون واحد لا دروات، روتاسيون ريبيتيسيون سويفون واحد لو سونتر، يعني ريبيتيسيون سيركولير. كليكي على روتاسيون ونختار لو سونتر اللي هو هذا، وهنا نختار لا ديريكسيون كدا. مي خصني نحدد شحال بغيت هاد ليليمون يتعاود ليا من مرة. باغ اكزومبل بغيتو يتعاود ليا نقول 4 المرات. لونغل بيناتهم ولا 50. ندير اوكي. دونك هنا هاد ليليمون ولا هاد لا فورم تعاودت ليا 5 فوا. لونغل ما بين الاولى والثانيه هي 50. Donc ça c'est pour la fonction rotation. كاينين ولا تيبقاو عندنا دو فونكسيون. كاين هاد فاكتور ديشيل. فاكتور ديشيل تيكبر ولا تيصغر. باغ اكزومبل هاد لا فورم هادي بغيتها تكبر، نكتب هكدا كليكي على فاكتور ديشيل و نختار باغ اكزومبل هاد لو سونتر، وهنا بغينا يصغر
بغينا يكبر. مي هنا تنحدد ليش مثلا 4. يعني 4 يعني تضرب في 4 يعني l'échelle d'agrandissement. أولا sélectionner ونقول له بغينا échelle de réduction à le centre par exemple. alors هنا نقول لي 0.3 يعني غيصغر هو على فورم تاني. هنا غنلاحظو بأن لا ديستونس ما بين هذا وهذا هي 17.4. باغ كونطخ لا ديستونس ما بين هذا وهذا هي 11. دونك مكايناش لا ميم ديستونس بين لا فورم انيسيال و لا فورم و لا نوفيل فورم. باغ كونطخ بالنسبة لهاد الديكالاج هيا نقول ليه شوف هنايا نصغر ولا نكبر. هي يعني تيصغر لي ليشيل ولا تيكبرو مي تيغادي لي لا ميم ديستونس بين لا فورم انيسيال و لا نوفيل فورم. ندير كدا ونسيبريمي حتى هو نختار اون اوتر فورم باغ اكزومبل وهي فين تبان ليا ديكالاج كتر. باغ اكزومبل هاد لاكوب هادي نسيليكسيونيها ونكليكي على ديكالاج. دونك هنا ديكالاج فهاد لو سونس ولا فهاد لو سونس باش يعطي هنايا لا ديستونس بين لي بوين انيسيال و لي نوفيل بوين تبقى لا ميم ديستونس. دونك ça c'est pour les fonctions اللي ما شفناش. يبقاونا دو فونكسيون برينسيبال اسونسيال. كاينه هاد كونترانت اللي تندخلو بها العبارات وكاينه كونترانت شوازي كندخلو بها لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك. هاد كونترانت تندخلو بها العبارات سافودير لي ديستونس لي زونغل مي هادي تندخلو بها لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك بحال لا بيربونديكولاريتي التعامد بحال التوازي البارايزم. بغينا نقولو بان واحد لا دوغوات الي فيرتيكال ولا هوريزونطال. بغينا نقولو ما بين دو ساركل عندنا باغ اكزومبل لا كونسونطريسيتي ولا ما بين دو دغوات عندنا لا كوانسيدونس تطابق اولا لا طونجونس ما بين واحد الساركل وواحد لا دغوات اولا واحد لارك وواحد لا دغوات اولا لا سيميتري ما بين دو دغوات اولا دو زارك اولا كلكو شوز كوم سا. باغ اكزومبل عندنا هنا واحد لا فورم بحال هكدا نعطيه هاد لو سونطر هو هذا كوانسيدونس. دونك انا بغيت هاد لو سونطر يولي لي هنا تولي لي عندي التطابق ما بين هاد البوان وما بين هاد البوان. خصنا نختار لي دو زيليمون ونختار سونطر كوانسيدونس. تلاحظوا بان ديك البوان تحركات ولات هنا. بغيت نقول ليه ما بين اولا غنلاحظوا هنا بان عندنا واحد دو ضغوات بالخضر متوازيين. هذا هو الرمز ولا لو سامبول ديال لا طونجونس. تنقولوا بان هاد لارك الي طونجون لهاد لا ضغوات. بغينا لا طونجونس تكون عندنا حتى ما بين هاد لا ضغوات وهاد لا ضغوات باغ اكزومبل. غنسيليكسيوني لي دو ضغوات لي دو فورم غنكليكي على كونترول كليكي على هاد لا ضغوات وهاد لارك وكليكي على كونترانت شوازي ونختار طونجونس. اوكي هاي تزاد لي ميم سامبول اللي كان هنا. الوغ عندي هاد لا ضغوات انكليني وعندي هاد لا ضغوات انكليني وعندي هاد لا ضغوات انكليني.
بغيت نقولي باغ اكزومبل هاد لا دوات تبقى تكون اوريزونتال، كليكي عليها هي بوحدها وكليكي على كونترانت شوازي ونعطيه اوريزونتال. دونك هاديك لا دوات ولات اوريزونتال، تتزاد وحدها هاد لا فورم اش. الوغ نحرك هذا في هاد السونس. بغيت باغ اكزومبل هاد لا دوات تكون فيرتيكال عمودية، نسيليكسيونيها ونكليكي على كونترانت شوازي ونختار فيرتيكال، تتزاد حدا هاد لو سامبول في. دونك هذا بالنسبة للفيرتيكال اوريزونتال. دونك هادي فيرتيكال هادي اوريزونتال، اوتوماتيكمون هادي بيربونديكولير بارابور لهادي. نكريي نوتر دوات من هنا لهنا، نسوبريمي لا فورم الاولى هادي وهادي. بغيت نقولي بان عندي ما بين هاد لا دوات و هادي لا بيربونديكولاريتي، سيليكسيونيهم بجوج، راه كليكيت على كونترول ونكليكي على ولا نسيليكسيوني كونترانت شوازي وندير هنا بيربونديكولاريتي. هي تتزاد عندي هنا واحد الرمز ديال زاوية قائمة بالخضر. الوغ نكري واحد لا دوات اخرى مثلا هنا. بغيت نقول لي هاد لا دوات مع هاد لا دوات خصهم يكونوا متوازيين. دونك انا سيليكسيونيت لي دو، سيليكسيوني الاولى، كليكي على نبقى بارك على كونترول ونسيليكسيوني الثانيه، تيتلوني ليا بجوج بالليموني، ونكليكي على كونترانت شوازي ونختار باريزم توازي. اوكي، يبان لكم بانه ولاو بجوج متوازيين، وتزاد لينا هاد السامبول بالخضر هذا. دونك هذا بالنسبه للباريزم. اللي بقى لينا هو لا سيميتري. لا سيميتري و لا كونسونتريسيتي. لا كونسونتريسيتي ديما تتكون ما بين بوين او سيركل، او لا ما بين دو سيركل، او لا دو زارك، او لا ارك و سيركل. الوغ باغ اكزومبل غنجيب واحد السيركل، غنرسمه هنا. بغيت نقول ليه هاد الغاية ولا هاد الارك وهاد السيركل تكون بيناتهم لا كونسونتريسيتي، يعني يكون عندهم لو ميم سونتر. شوفو السونتر ديال هادي فين جا والسونتر ديال هادي فين جا. انا غنكليكي على كونترانت شوازي ونختار كونسونتريسيتي. يبان لكم بان هاديك السيركل ديبلاصات لعند السونتر ديال السيركل الثانية، وتتزاد لينا واحد السامبول هنا بالخضر ديال سيركل وسط سيركل، هو سامبول ديال لا كوانسيدونس. مي حيت لا كونسونتريسيتي اونتر دو سيركل هي لا كوانسيدونس اونتر لي دو سونتر ديال لي دو سيركل، هي التطابق ديال المركز ولا المراكز ديال الدائرتين. الوغ دونك لا ميم شوز نقدر نديرو لا كونسونتريسيتي ما بين دو زارك. نختار عاوتاني ندير واحد الاخر كبير شويه، ونقول ليه هاد الارك مع هاد الارك كونسونتريك، كونسونتريسيتي. اوكي، تيبان ليا بان هاد الارك مشى تا هو عندو لو ميم سونتر. وكذا بالنسبه للكونسونتريسيتي. تتبقى هي لا سيميتري اللي ما شفناهاش. الوغ نقدر نرسم واحد لا دوات بحال هكدا. بغيت هاد لا دوات تكون مايله بحال هادي بارابور لهاد لاكس، ولا نقدر نرسم ان اوتر اكس. لا دوات سيكسيوني نو، خصني نسيكسيونيها، خصني نختار باغ اكزومبل هاد لاكس هذا فيرتيكال. نقول لي هاد لا دوات وهادي يكونوا سيميتريك بارابور لهاد لاكس. الوغ نسيليكسيوني لا دوات الاولى
لا دروات الثانية ولا ديرنيير شوز اللي خصني نسيليكسيونيها هي لاكس دو سيمتري. كليكي على كونترانت شوازي ونختار سيمتري، يبان لينا بان هذا ولا انكليني بلا ميم اونغل مع هذا. هما باقيين كاملين تيديبلاصاو حيت ما حطيتش ولا ما عطيتش لي كوت. هذا بالنسبه لي كونترانت لي بلوز يوتيل. سيمتري كوانسيدونس ما شفناش كوانسيدونس. لا كوانسيدونس باغ اكزومبل ما بين بغينا بغيت لهاد البوان تكون كوانسيدونس مع هاد البوان دي ليكستريميتي ديال هاد لارك. كليكيت على بوان وكليكي على هاد البوان، نقول لهم هادو يكونوا كوانسيدون يعني يكونوا كيتلاقاو. كليكي على كوانسيدونس تلاحظوا بان هداك لارك بقى غادي تا وصل لعند هاديك البوان. هادي كوانسيدونس ما بين دو بوان. نقدر نديرو كوانسيدونس ما بين droite و droite. نقول هاد لا droite مع هادي يكونوا كوانسيدونت. تلاحظوا بان هادي مشى تحركات وجات مقابله مع هادي، وتيتزاد لينا هاد لو سامبول بالخضر، واحد الساكل خضرا هي ديال لا كوانسيدونس. كذا بالنسبه لي كونترانت اولا لي كونترانت شوازي اولا لي سبيسيفيكاسيون جيومتريك. يبقاو لنا لي ديمونسيون ساهلين. نكليكي على كونترانت اون سول فوا اولا دوبل فوا باش تاكتيفي ليا بور توجور. دوبل كليك على كونترانت. الوغ بغيت هاد الغايون باغ اكزومبل تكون فيه 65. بغيت هاد الديامتر تكون فيه 40. بغيت نكوطي بالغايون نكليكي هنا ونختار غايون الوغ 20 اولا مثلا 30. اوكي. بغيت لا ديستونس باغ اكزومبل ما بين هاد لا دوات وهاد لا دوات، دونك تنقولو ديستونس ما بين دو دوات ملي تيكونو باراليل باغ كونطخ يعني متوازيين. اما الا كانوا لي دو دوات ماشي باراليل ما غيعطيكش لا ديستونس، غيعطيك لونغل. دونك بور لانستون هاد لا دوات اوريزونتال وهادي اوريزونتال، دونك لي دو باراليل. فهاد لوكا غيعطيني هاديك لا ديستونس. ندخل باغ اكزومبل 100 اولا ندير 90، نعطيني لا ديستونس 90. باغ اكزومبل بغيت ما بين هاد لا دوات وهاد لا دوات تكون عندي واحد لونغل. نكليكي هنا ونحدد لونغل اللي بغيت مثلا 160. هي درت ليها لونغل 160. هادشي اللي كاين بالنسبه لي كوت. كاينين عندي دي غايون دي ديامتر ودي ديستونس ودي زونكل. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي فونكسيون ديال هاد لاتولي. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه مع لابليكاسيون ديال هادشي اللي شفنا في لو بروميير اكزرسيس ديال لاتولي سكيتشر. au revoir.